يعني في حال الجيش دعانا نحن نحارب معه ونحن مستعدين. رواحنا كلها للجيش، ولادنا كلها للجيش. كيف بده كل واحد يصلي يصلي مثل بده، شو بده يعمل يعمل، بهمنا تحت سقف الجيش اللبناني. كل شعره بيصير من الجيش بشل راسه، هذا اهم شيء.